ورجعنا من جديد عشان ننقل تجارب حقيقية حدثت بالفعل، تجارب تخطت 20 تجربة. مستعدين؟ يلا نبدأ. والبداية والتجربة الأولى بتقول: التجربة اللي هحكيها لكم هي تسمى بمرض العصر. أيوة زي ما سمعتوا كده بالظبط، زي ما أنا بقول مرض العصر. أما بدأت أسأل وأفهم وأقول الأعراض اللي عندي للناس المتخصصة في إيه ده أو إيه اللي أنا فيه، قالوا لي أنت مصابة بالجن العاشق أو جن المراية زي ما بيقولوا. ولما سمعت كده استغربت طبعا، لأن أول مرة أسمع الكلام ده. واتقال لي كمان أنت بتقف قدام المراية كتير أو بطريقة مستمرة أو وقت كتير قدام المراية، وهو ده كان سبب الإصابة اللي أنت فيها دلوقتي. فعلا أنا بعمل كده كتير، ولكن ما كنتش أعرف اللي هيحصل حاجة، يعني اللي أنا أقف قدام المراية. الأعراض اللي هقولها لكم، الأعراض اللي بتحصل اللي هو حب العزلة، اللي أنا ببقى معزولة في مكان مش عاوزة حد أكلم حد، كوابيس بشعة بشوفها، كره العيلة والصحاب والأصدقاء وكل الناس بحاول أكرههم، وأي حد قريب مني أو يتكلم معايا بشكل عام. غير طبعا عدم القدرة على الصلاة وقراءة القرآن وغيرهم من الأعراض البشعة. أنا ما كنتش متصورة إن ده ممكن يحصل لي وأتعب وألف على المعالجين والشيوخ ومنهم الدجالين اللي اتنصب عليا وخدوا فلوس مني كتير. وفعلا رحت الناس وكان بدأت أخف وأبقى بخير، بس للأسف كنت لما أحس إن بقيت تمام، مش فترة بسيطة يعني، بترجع الأعراض تاني وبصورة بشعة. عشان كده أنا بنصح كل البنات بلاش المراية الكتير. انتوا متعرفوش مين اللي بيشوفنا منها، وما تعرفوش قمة الوجع من الأعراض دي عاملة ازاي. وأخيرا ادعولي أخرج من اللي أنا فيه ده، واللي بسببه ده خسرت كل اللي حواليا ومعرفش ازاي. وبكده تكون انتهت التجربة الأولى، وليك الحق يا صديقي إنك تصدق أو تكذب التجربة دي. ونخش على التجربة التانية اللي بتقول: كنت بحب أقعد بالليل لوحدي، أو زي ما بيقولوا كنت مدمن الموضوع ده. كنت بحس براحة كبيرة الصراحة وأوقات كتيرة كان بيجيلي إحساس إن أرفض التعامل مع أي حد، زي شعور الاعتكاف كده بالنفس، وكنت مع نفسي كده. والصراحة ما كنتش عارف هو ده إيه بالظبط، وفعلا شعور غريب ولا حاجة مسيطرة عليا، ده أنا مش عارف إيه الموضوع. عدت الأيام لحد ما بدأت أدخل في حالة اكتئاب فظيعة، ما كنتش حرفيا بتكلم كلمة واحدة مع حد، وبعدين اتحول لأحلام وكوابيس، ما كنتش فاهم إيه اللي بيحصل لي. كنت في أحيانا بشوف حد بيضربني ضرب مبرح في الأحلام بتاعتي أو بيجري ورايا. ما كنتش بشوف أشكال، كان مشهد بالنسبة لي أو الإحساس إن حد بيضربني أو بيجري ورايا كنت بشوفها كحقيقة الموضوع ده. فضلت على كده فترة مع بداية طبعا قطعت الصلاة خالص، وقعدت لوحدي لفترة كبيرة بدون ما أشعر اللي هو ده طبيعي ولا إيه بالظبط اللي عندي. لحد وصلت إن في يوم صحيت بالليل أشرب ودخلت الحمام، وفجأة كده عينيا جت على المراية، فبصيت عادي على المراية بتاعتي، لقيت وشي كده متخربش بشكل غريب، أول مرة زي اللي حد مخربشني أو ضوافر، حاجة غريبة يعني. خرجت من الحمام بسرعة أجري، ولحد دلوقتي الأحداث دي عمالة تزيد معايا ومش عارف أعمل إيه. فقلت أكتب لك التجربة بتاعتي، يمكن حد من المستمعين عندك على القناة يقول لنا إيه الموضوع ده. وبكده تكون التجربة التانية خلصت، ونخش في التجربة التالتة. التجربة التالتة بتقول: تجربتي غريبة شوية ومرعبة. أنا بالليل بسمع أصوات زي ما يكون حد بيجري على السقف بتاع الأوضة بتاعتي، لدرجة إن في يوم من الأيام طلعت قلت أشوف إيه اللي في الدور اللي فوقي ده، إيه اللي بيجري أو كده. ولكن لما طلعت ملقيتش أي حاجة خالص. كذا مرة أسمع لحد ما وصل الموضوع لصوت حد بيخبط على الحيطة. أيوة على الحيطة زي ما أنا بقول لكم كده، في الحيطة اللي جنبي بسمع فيها تخبيط. طب إزاي ما كنتش فاهم إيه اللي بيحصل ده؟
لحد ما في يوم قلت اما اشغل قرآن في البيت، وفعلا لما شغلت قرآن كل الأصوات دي اختفت تماما. بس في يوم من الأيام نسيت أشغل القرآن، لقيت الأصوات دي رجعت تاني وبرضه شغالة زي ما هي، ومش عارف ايه سبب الأصوات دي أو ايه مصادرها. وبكده تكون التجربة التالتة خلصت، ونخش على التجربة الرابعة. التجربة الرابعة بتقول أنا بشتغل دليفري، وبحكم شغلي برجع من البيت متأخر. كنت راجع متأخر من الشغل بتاعي، ودخلت الشقة لقيت والدتي قاعدة بتتفرج على التلفزيون. رميت عليها السلام، ولكن دخلت أوضتي من التعب عشان أريح جسمي من تعب اليوم في الشغل. وأنا داخل على الأوضة بتاعتي لقيت باب الأوضة بتاع والدتي مفتوح. لما ركزت لقيت والدتي نايمة جوه. امال مين اللي بره؟ بصيت تاني ملقيتش اي حد قاعد في الصالة. ايه اللي حصل ده مش لاقيله تفسير لحد دلوقتي. ونخش على التجربة الخامسة. التجربة الخامسة بتقول كنت اول مرة احضر موقف زي ده. كنت بايت عند واحد صاحبي وبنتفرج على التلفزيون عادي، وفجأة جه لقطة في الفيلم، راديو شغال على محطة إذاعة القرآن الكريم. لقيت صاحبي بمجرد ما سمع القرآن بدأ يرتعش، وصوابعه بدأت تكرمش كده ويجيله حالة تشنج، وأنا خايف قوي منه ومش عارف أعمل إيه. وبعدها لقيته بيبصلي بيقول لي اقلب القناة، حول. مش عاوز اسمع، اقلب، حول. لكن طبعا اللقطة كانت خلصت، وكان خلص اللي هو كان بيتشنك وكده، كانت الموضوع خلص ومفيش دقايق رجع طبيعي تاني. ولكن طلب مني ان اروح دلوقتي على طول، وفعلا نزلت. انا اصلا كنت خلاص فاضل شوية اعملها على نفسي. ولحد دلوقتي كل ما يكلمني ويقول لي تعالى نقعد او نبات مع بعض او كده انا برفض نهائي. ودي كانت التجربة الخامسة بتاع النهارده. ونخش على التجربة السادسة اللي بتقول انا كنت مدمن افلام رعب، ببحث على كل ملخصات عالم الجن لدرجة ترعب، ولكن دايما الفضول اللي عندي كان عندي حب شديد اللي انا اشوف ايه اللي بيحصل ده. بس لحد ما قررت في يوم اللي انا اشوف التجارب بتاعتي دي واقرر تنفيذها بالظبط. وفعلا بدأت اجرب اللي انا كنت بشوفه. الساعة كانت 12 بالليل وكان كل البيت نايم عندي. بدأت أعمل حاجات كده اسمحولي اللي أنا مش هقول لكم إيه هي عشان حفظا عليكم. في الوقت ده، في الوقت اللي أنا كنت بعمل فيه الحاجات دي، النور قطع فجأة لوحده. مش هكدب عليكم اللي أنا أقول لكم اللي أنا ما خفتش من الموضوع. أنا كنت مرعوب، خايف جدا من الموضوع ده، وكنت حاسس إن أنا مش لوحدي. أيوة زي ما بقول لكم، حاسس إن جنبي ناس كتير وأنفاس، وفي حرارة في المكان بقى حر، في صهد طالع جنبي كده كأن حد مولع نار جنبي. حاولت أجرى اللي أنا حافظه من القرآن، بس لساني كان عاجز عن الموضوع أو شبه مشلول، مش قادر أتحرك ولا أنطق أي كلمة. وفي لحظة النور جه فجأة وأنا ما زلت مش عارف أتكلم ولا عارف أعمل أي حاجة بمعنى صح. فضلت على الوضع ده حوالي، دخلت ممكن في يوم أو يومين ما كنتش عارف افتح حنكي او اتكلم او اوصف ايه الموضوع ده. وده كان جزء من اللي انا عملته بسبب الفضول. والتجربة اللي بعد كده بتقول انا دايما كنت بحب اقعد لوحدي، مش اكتئاب، بس الحب ده مش جاي من فراغ. كل اللي حواليا خانوني حرفيا لدرجة اني كرهت وفقدت الثقة في كل الناس. ما كنتش حاسس باي طاقة ايجابية جوايا خالص. زي ما بيقولوا كده الشيطان كان راكب دماغي. كان تفكير غريب عن اي حد. كنت دايما بفكر ازاي ابقى بني ادم مش طبيعي ويبقى عندي ميزة مش عند اي حد، لحد ما فكرت وبحثت ازاي اقدر اخاوي جن. شفت التفكير وصلني لفين؟ ايوه زي ما بقولك كده، وحاولت كتير اكتر من مرة لحد ما وصلت للطريقة ونفذتها فعلا، وبقى معايا وبيساعدني. بس طبعا لازم في تمن للموضوع ده، وكان التمن غالي. ايوه غالي زي ما بقولك، بس عملته ده عشان كنت متخدر. ومش هقولك انا عملت ايه عشان حرام ومشيلش ذنب اي حد، بس اللي انا عاوز اقولك اللي انا ندمان على اللي عملته ده كله، وبدفع تمنه قوي كتير دلوقتي، عشان باختصار خسرت اهلي وخسرت اللي حواليا كلك، وقدمت قربان للجن. ادعولي اللي ربنا يغفر لي ويسامحني في اللي انا عملته. وبكده تكون التجربة خلصت، وحلقة النهاردة خلصت. لك الحق اللي تصدق او تكذب جزء او كل القصص او التجارب في حلقة النهاردة. فياريت لو ما اشتركتش في القناة
الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس وتعليق بسيط منك، صدقني مش هيخسرك حاجة، بس بيشجعنا اللي احنا نعمل محتوى اكتر واكبر ان شاء الله. بشكر الكاتب محمد طارق لإعداده للتجارب بإعداد إذاعية زي ما حضراتكم سمعتوها، وشكرا والسلام عليكم.